هذه الرسالة للجزائريين ككل، اتهلا في باباك وفي يماك، مليحة ولا ماشي مليحة؟ الا مليحة ما تعندهاش، خاطر تلقى عقلية اخرى، عقلية قديمة هكذا، ماشي قاري منا. انت اعطيه الا قدرت، اعطيه، dépanner ه، عاونو وخليه يدعي لك دعوه الخير. هذا ما كان للام والاب، الوالدين، وبالوالدين احسانا ولا تقل لهما اف وقل يا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. ها واش قال ربي على الوالدين، ما بقاش ما نزيدو نهضروا. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.